السلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا مزيان الحمد لله، صحتي مزيان. المهم بغيت نقول لكم انا ما كنبكيش، نتوما عرفتوني قويه، انا قوية قوية بزاف وما عمر شي حاجة اثرت فيا وعارفه اش كندير، عارفه. ولكن المهم هادشي انا درت دوك ستوريات، صراحة كنت في واحد الحالة ضغط ديال واحد الام، عارفين الدراري، المشاكل، الخدمه، المهم كتحس براسك مضغوط. درت هادوك ستوريات، صراحة ما عرفتش نقول لكم واش ندمت واش ما ندمتش. المهم انا بقيتي كنهضر كنقول ما قلتش حتى شي حاجة من داكشي اللي كنعيشو، قلت غير شوية وقلت ماشي مشكلة ايمان عادي. والديا جاو مشاو للدار، جلسوا مع وليداتي، دخلوا بالصلح، قالوا لي ايمان خصك ترجعي لدارك وهذا الشيء راه كيوقع وفيها كاع العائلات، وبصح كاع كانت مشاكل. انا مزوجه عام، انا مزوجه 10 سنين دابا، انا تزوجت في 2014 ودابا كنت مضيعة اليومين بزاف وهذا، قلت ماشي مشكل. سناء الله يجازيها بالخير ما خلاتنيش نخرج، ما خلاتنيش نمشي. بغيت نمشي نكري غير فين نرتاح، غير نعس، بغيت غير نعس، ما بغيت والو، انا بغيت غير نعس ويكون كنقول يا ربي نكون نفيق نقول هادشي راه حلم، هادشي ماشي بصح، هادشي ما كتعيشيش ايمان. ولكن الحمد لله انا راضية، حيت اللي دار ربي الا غتكون. فاذا كتوصلني الورقة ديال الطلاق ديالي، ماشي هذه المصيبة، لا، المصيبة هي انني انا الورقة مدفوعة هذه الشهر، الوقيته اللي انا مع بات ولادي في تركيا، كيجيب لي الورد كيقول لي ما عمري نتفرق عليك، كنبغيك، وانا تيقت. وصلتها ورقة الطلاق. هذيك ماشي ورقة الطلاق، c'est une convocation، d'accord؟ نقدروا نحسبوها من بعد، غتفهموا قرصة الودن bien. Donc عاودت لي المشكل، تصنت ليها، قلت لها سيري مسحي دوك les vidéos، دوك les stories، راه هادشي اللي غادا فيه ما هواش، واستفدوها من الاغلاط اللي درت. انا درت اغلاط كارثية في السوشيال ميديا واستفدت منهم، ماذا بكم نتوما تستافدوا منهم. غلط و j'ai partagé des choses que je n'aurais jamais dû partager، وداك الشيء c'est les émotions كيغلبوا عليك وما عرفتش كنبغيو نبينو، alors que ملي كيبرد عليك راسك راه كاين مليون الف حل ومليون الف طريق. درت هاد الاغلاط هادي، استافدوا من الاغلاط ديالي. Donc قلت ليها اولا يتمسحوا دوك les stories وحطي التليفون واحد يومين يبرد عليك راسك، d'accord؟